y no te voy a negar. سلام بنات، مرحبا بكم في القناه ديالي زي بيوتي. انا فرحانه اليوم متواجدين معكم فيديو جديد، فيديو اللي كان خاصني نطورنيه هذه بزاف ديال الوقت مي كيجي ما كنتعطل. كنحاول ما امكن اني ما نتعطلش بزاف في الفيديو، ولكن الغالب الله ما عندنا ما نديرو. ان توكا اول حاجه غادي نطلبها منكم هي انكم ديروا سبسكرايب في القناه. بالنسبه للناس اللي عاد جداد ومازال ما مشتركينش، ديروا اشتراك بالقناه باش تدعموني ونوصلوا للقناه ل 200 الف مشترك ومشتركه من هنا الشهر ديال ماي جوان. هادشي اللي كنطلب منكم. ان توكا فريمون حد الان حنايا راه حنا شي 150 الف مشترك، وكنشكركم على التفاعل ديالكم معايا وعلى الدعم ديالكم ليا كل نهار. ما تنساوش تخليو لي تامز اب في الاصابع زرقاء الى عجبتكم هذا الفيديو بطبيعه الحال، وما تبخلوش عليا بالكومنت ديالكم. ويلا نبداو هذا الفيديو اللي غادي نتعرى فيه شويه ماشي في الحوايج، ولكن غادي نتعرى داخليا بيسكو سو سون دي كيسيون اللي نتوما طرحتوهم عليا في الكونت انستغرام ديالي. في هذه الصوره اللي حطيت لكم قلت لكم تخليو لي اسئله اللي تبغيوني نجاوبكم عليها، وكنتو كثار خليتوا لي الاسئله. غادي نختار شي اسئله اللي كيبانوا ليا ما جاوبتش عليهم فيديوهات اخرين. كاينين شي اسئله وبزاف، واحد السؤال كيرجع بزاف اللي جاوبت عليه بزاف ديال لي فيديو، دونك هذاك ما غاديش نطرق ليه. مي كاينين اسئله واحد اخرين ما عمري جاوبت عليهم، اي هادو هما اللي غادي نجاوب عليهم دابا. دونك سؤال ديال ليبستيك كوفي، واتس كيب يو موتيفيتد. المهم لونجلي اي موا صافي دو، ما كنعرف فوقاش خاصنا نقراو الاير فوقاش لا. تي حيت تي مره كتقرا مره كتقرا تي، المهم ما عليناش. كيسكي مو موتيف اون غرو. ديجا لي كومونتير ديالكم فو سافوار كو ملي كتخليو ليا شي كومونتير زوين، شي ميساج زوين، وبزاف منكم كيخليو ليا ميساجات زوينين في التصاور ديالي في البريفي ملي كنتلاقى بكم، يعني هادشي هو اللي كيخليني نقول لا ما غاديش تحبسي، لا غادي تكملي، لا باسكو كاينين الناس كيبغيوك، لا باسكو كاينين الناس كيستافدوا منك. اي ما خصكم تعرفوا شحال كنفرح ملي كنسمع بشي وحده استفادت مني، دارت شي نصيحه عجباتها، عاونتها في الحياه اليوميه ديالها. هذاك هو الفضل عندي. رجاء كوكوزي صباح حبيبه، واش ما ناوياش تبدلي الخدمه ديري شي حاجه اخرى ابار ايتراجو؟ ما يمكنليش ندير شي حاجه اخرى ابار ايتراجو ابار الخدمه ديالي، باسكو هذه هي الخدمه دو باسيون ديالي. يعني ما كنديرش هذه الخدمه باسكو قريت 4 سنين خاصني نشد صالير لا. ايه بيان سور الصالير مهم جدا، وكاع كنخدموا باش نشدو صالير في اخر الشهر ونقدروا نديروا به حوايج اللي غادي يعجبونا. ولكن الحمد لله نبوس يدي وشي وظهر خلاها مولاها. كندير خدمه اللي فريمون كتعجبني، اللي كنمشي موتيفي كل صباح ليها، حيت لا راديو سي ان ميتي دو باسيون. كنهضر على لا راديو اون جينيرال، يعني اي خدمه غادي نكونوا خدامين فيها واحد الوقيته كيطلع لك الدم ما كتبقاش مفاهم مع الناس ايتترا. سا كتوقع لينا كاملين في خدامينا. دونك نيماجيني با كو ملي كنمشيو حنا قصارين وبومبيراك وفرحانين، لا سي با طول طون سا. باغي بور لي زاكتور، باغي بور لي شونتور كيسحب لينا ديما بومبيراك وبخير. مي نو راه خدمه، راه تماره، راه كتضرب فيها فريمون، كتحط فيها بزاف ديال لينيرجي، وديك لينيرجي اللي ما كتعوضش كما كنقولوا. فريمون بحال كتبقى تعطي كيجي الاخر ديال النهار كتلقى راسك خويتي فريمون لو باتري. مي واخا كتقادا كتقول حاجه وحده، الحمد لله كندير الخدمه اللي انا عجباني وانا اللي اختاريتها. شنو هي اكثر حاجه تعقدتي منها في صغرك؟ هذه راني المعروفه قالت لي شنو هي اكثر حاجه تعقدتي منها في صغرك. الغلط. ما عرفتش واش اللي قلتها لكم في هاد القناه ديالي من قبل او لا. مي انا كنت زايده 20 كيلو على دابا. يعني مني كانت عندي 14 عام 13 عام 12 عام كنت كنوزن بزاف. مني كانت عندي 16 عام مازال عاقله كنت كنوزن 80 كيلو بور 1 متر 64. سي بوكو، سي انورم. كنت فريمون غليظه خاصكم تشوفوا شي تصويره ديالي باش تفهموا فريمون لو شونجمون اللي درت. كنت فريمون معقده من هذه القضيه ومازال عاقله. في البريمير كنت في البريمير، وكان جات عندي واحد البنت كتقرا معايا، كانت كتعجبني ديك البنت. كانت عرفتوا ديك البنت اللي كلشي كيبغي يهضر معاها، كلشي كيبغي يتصاحب معاها، داكشي ديك الليدر ديال لا كلاس. كانت
كانت جات عندي مازال عاقله كانت قالت لي هاد لا فراز ايماجيني في بريمير وصمم مارك حتى لهاد النهار كانت قالت لي الا بغيتينا نوليو صحابات خاصك تضعفي. ما نعاوديكمش ديك الساعه في البريمير افيك با كتكون فورسيمون تري تري فراجيل ما تقدوش تحسوا بداك الاحساس اللي حسيت به في ديك اللحظه حيت بوغ فيغ بارتي دو لور موند باش نكون من ديك لا بوند ديالهم باسكو هما كانوا جماعه ديال صحابات يعني باش تدخل معاهم في ديك الجماعه وتقدر تصاحب معاهم خاصني نضعف. هي ما ضعفتش ولكن سي واحد الكلمه اللي كانت بقات كتطلع وكتهبط فيا في صغري كامل واللي كانت عقدتني فريمون اي جو بونس هذه اول مره نهضر على هذه القضيه اي فريمون ما عمري هضرت عليها دونك جو بارل فريمون ا كور اوفير. هاد القضيه ما عمري هضرت عليها زعما ميم ماما عائلتي اختي حتى حد ما فراسو تحت من لونطوراج ديالي ما فراسو هاد ليستوار اي سا مافي ماركي واحد الان مازال عاقله اكزاكتومون فين كنا واقفين باش قالتها ليا. كنا خارجين من الاستراحه وغادي نمشيو للجورنا يعني خارجين في الباب اي الباب الاستراحه عاد كتخرج كتلقى واحد لو اول عاد كتلقى الخرجه ديال المدرسه وقالت لي في داك لو اول اي ça m'a tellement marqué ça m'a tellement fait mal que بقيت فريمون عاقله عليها وعاقله على لا بيرسون اللي قالتها ليا اي كنظن او مازال زعما كنهضر معاها مره هذا الشخص ولكن ما كنظنش هي عاقله ان قالتها ليا. الوغ نهيله واش فاش كنتي صغيره كنتي كتوقعي تكون حياتك هكا عندك دي زابوني بزاف ومعروفه سينون جو تيم تري تري فور. نهيله مو سي جو تيم تري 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 فور الوغ با دو تو. ملي كنت صغيره ماشي كنت لو فيلا بتي كان كاع ولكن بريسك با تري تري لوا. يعني كانوا عندي صحابات القد في الحد يعني دوك الصحابات ديال بصح اللي العائلات كيتعارفوا داكشي كما قلت لكم جيتي با تري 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 بوبولير يعني كنت كنبقى واخا هكاك في مو بتي كوان سورتو كو ماما اون بليس كانت كتخاف علينا بزاف دونك ما كنلعبوش في الزنقه ما كنخرجوش مع البنات يعني فريمون كنت ديما واخا هكا كنكون في الجويهه ديالي افيك صاحبتي وحده اللي كتكون عندي في كل كلاس مثلا كتكون عندي شي صاحبتي وحده ولا جوج يعني لا ما كنتش بالنسبه للشخص اللي ما كانش ماشي ما نقولش ماشي محبوبه ولكن ما كنتش محبوبه عند لي جون اللي قدي وزعما كيبغيو هكذا يجيو يتصاحبوا معايا ايتترا. ما كنتش كنتوقع اني ملي غادي نكبر غادي يكون عندي هاد لي زابوني كاملين. جي توجور كيلكو بار شيرشي انني نكون محبوبه عند الناس باسكو سيتي با لو كا ملي كنت صغيره. si c'est difficile pour moi de raconter هادشي parce que je l'ai jamais raconté on dirait بحال جالسه عند شيبسي وكنعاود حياتي حيت هادشي فريمون ما عمري عاودتو لشي حد. je vous jure que ما عمري عاودتو لشي حد ميم با عائلتي. je vous jure vraiment vous êtes les premiers et قلت لكم ديما كنت كنبغي نكون محبوبه حيت ديما كنت كنحس بداك النقص ماشي من جهه عائلتي من عائلتي بيان سور كانوا كيبغيوني ومعمرني حب وكل شيء وخوتي واختي وداكشي يعني صا يابي با سوسي من ناحيه صحابات وداكشي جافي توجور envie de plaire à l'autre اللي ولد عندي شي عقد اللي عايشه معاهم متعايشه معاهم حتى لدابا يعني جي توجور بور دو ريغار دو لوتر جي توجور بور دو ليشيك واخا بوتيتر في لي فيديو ديالي ما كتبان لكمش كنبان لكم عويقه وجو نسي با كوا سي فريمون با الكا. بالعكس دوك العقد بحال كبروا معايا يعني فريمون خاصني نمشي نشيبسي باش نحيدهم mais non je m'attendais pas à avoir كاع هاد لو نومبر دابوني فريمون je me livre اليوم comme pas possible ما عرفتش علاش مي فوالا كنعاود لكم الحقيقه وكنبارطاجي معكم فريمون دي شوز اللي تحت ما عرفوا. لو تروك كي مينيرف وميشا شنو كيعصبني ما كنحملش ليبوكريزي ما كنحملش النفاق حيت كما قلت لكم ما عمري كنت منافقه ما عمري غادي نجي نافقك باش نتصاحب معاك ولا شي حاجه يعني كتعجبني ما كتعجبنيش يعني ما كنحملش النفاق ما كنحملش الكذوب ما كنحملش القيود اوسي جيم با نحس براسي اوبليجي ندير شي حاجه كنكره هاد القضيه يا بلان دو شوز كو جيم با. ريفو ميك اب ديزي comment fais-tu pour avoir toujours la positive attitude sinon reste comme tu es juste formidable merci beaucoup ma chérie. Comment je fais pour avoir tout le temps la positive attitude c'est mindset يعني كنحاول كنقول لكم علاش غادي تجيو تفرجوا فيا الا كنت كل نهار غادي نطيح عليكم الضيم الصراحه سان سي غير وما غادي نفيدكم حتى شي حاجه وما غادي نعاونكم حتى شي حاجه. كنقول
ce que je peux faire à mon niveau c'est نعطيكم شويه ديال l'énergie positive اللي ملي تنوضوا الصباح تقولوا واو انا ناشط، ولا بتات ما تكونيش ناشطه تكوني ما حاملاش راسك وكامسا تنوضي تشوفي لي سناب ديالي هكذا ولا انستا ستوري ديالي دايوغ جو في لي ليسي لا تولي ديريكتومون دو بون هومور وتفرحي وتنشطي. هذا هو الهدف ديالي، اني نعاونكم في حياتكم، انني ندخل عليكم شويه ديال البهجه والسرور ديالكم لتليفوناتكم. فريمون زعما لو بوت ديالي سي انكم تنشطوا. الا ما بارطاجيتش معكم واحد البوزيتيف فايبز و جود فايبز و الانرجي اللي هي زوينه ما كنصلح حتى شي حاجه. اي سي فري كو ملي كنبارطاجيها معكم الصراحه كندخل انا نقا ديال الدار. باش ما نكذبش عليكم فريمون غادي تكونوا لاحظتوا كو ديرنييرمون مثلا لي انستا ستوري في الليل ولا سناب شات في الليل جو لي في بلو باسكو كنكون كاو، كنعطي تيلمون دينيرجي الصباح كو في الليل جون اي بلو. سي تري تري دور. Louma Abdelaziz, auriez-vous l'obligeance de nous parler de votre parcours universitaire? Such a source of motivation. By the way, I love you so much, Zay. I love you too, Louma, et je vous aime vraiment toutes. Le cursus universitaire, j'ai fait ça dans d'autres vidéos. Je vais vous les pester là. غادي نبوستيهم هنا في شي مي اون غرو بور فيغ زعما رابيد مي لا بغيتي ديتاي غادي تلقاي شي فيديو من هادو. بور فيغ رابيد انا باك بلس 4 اون جورناليزم، يعني عندي ديبلوم ديال الصحافه من المعهد ديال الصحافه اللي كاين في الرباط ليزيك، ومن بعد درت ان ماستر اون ماركتينغ وكومونيكاسيون في ليسكال. فوالا صدري لا فونو. ما كيستيون شنو هو اكبر ألم عشتيه في الطافي؟ et je t'aime beaucoup beaucoup, je t'aime aussi. أكبر ألم عشتو في حياتي لحد الآن نقدر نقول هو ومازال عاقل عليه الموت ديال باسيدي الله يرحمه. ماتوا بزاف ديال الأشخاص اللي عزاز عليا زعما ماشي غير باسيدي هو الوحيد، مي باسيدي الله يرحمه سا مافي ماركي. كنت في الكوليج ديك الساعة اي باسيدي من جهة ماما فريمون كنت كنحماق عليه. حيت ماما ملي كانت كتمشي تخدم كانت كتخلينا عند جداتي وجدي الله يرحمه، الله يرحمهم بجوج داير. اي دونك كنت كندوز معها العشيه اي دونك فوالا كان كيتهلا فينا، كان كيدير لنا كاس كروت مسكين الله يرحمه. هذا ومازال عاقله حيت باسيدي ملي توفى كان توفى في المطرح، كان مشى عند حبيبي وفي لو روتور كان توفى. مازال عاقله. قبل ما يمشي كان عيط في التليفون ماما وقال لها زعما جيبي لي الدراري نشوفهم قبل ما نمشي وهذا. وانا جو بونس كان عندي شي امتحان ولا كنت مريضه ما عقلتش. المهم كنت في الكوليج كان عندي شي امتحان ولا كنت مريضه ودونك دوكو ما مشيتش نشوفو. ما مشيتش نشوفو ما عرفتش شتو. كنت صغيره دونك كنت في الكوليج دونك بلاتي واحد شويه دونك كنت صغيره كنت في الكوليج بقيت كنقول زعما سي ما فوت ما شفتوش وهو كان باغي يشوفني وانا ما مشيتش ايتترا صافي كنت بقيت مع كنت مازال صغيره وداكشي كنصلي وكندعي كنقول ما كرهتش العالم نشوفو غير 5 دقائق افون اي تو جو بونس كو غنحبس هاد لا فيديو باسكو et donc voilà, ça fait passons à autre chose. ما بغاش يحلني التليفون باسكو ما عرفتش عيني بدو. séquence émotion. Zina, tu es amoureuse, en couple ou célibataire? Anna, je suis mariée. Moi, je suis mariée, donc قلت 500,000 vidéo, 500,000 live, mais je le redis encore. I am number 5. شنو هي الحاجه اللي ما كتعجبكش في الشكل ديالك؟ كلشي. شنو ما كيعجبنيش في الشكل ديالي؟ ما كيعجبنيش الغلط اللي فيا، جيستيم كو مازال كنحس براسي ماشي هي هذيك. عندي لابو شويه ريلاشي، سي جينيتيك اوسي، دونك دوكو انا رطبه بزاف، اي جو نيم با جونغ الا جيتي بقيتي كديري لي بحال هكا كنتعصب
باسكو جيم با انا رطبه بزاف. شنو اخر مي شفو جي ان بتي بروبليم فو لافي رماركي في الشعر ديالي خفيف. سي ان بروبليم جينيتيك بور لي جون كي ديز الصباغه خرجت عليه، خرجتي على شعرك بصبايغ ما كتهلايش في شعرك. نو سي ان بروبليم جينيتيك، سي اون الوبيسي اللي هي وراثيه، ماشي شي حاجه اللي نقدر نتحكم فيها ولا نقدر نحبسها. كنقدر نصواني هكذا بالمينوكسيديل وبشي حويجات بحال هكا باش كيعمر شي شويه، ولكن ما غاديش يعمر كومبليتمون باسكو هذا مشكل وراثي اللي عندي. دونك بور الناس اللي كيبقاو خرجتي على شعرك تا قرعيتي ولا تا ما عرفتش داكشي، راه هادشي من عند الله، سي اون الوبيسي وراثيه واللي عطاها لي ربي كنقبل بها وكنحمدو كنحمدو ونشكرو عليها، وكنحاول بيان سور نلقى دي مويان باش نصلح شنو كاين وسلام. زينب قالت لي زينب شنو هو الحلم ديالك من غير يوتيوب؟ جو تي ما شيري. هاد الساعه الصراحه كنعيش الحلم ديالي اللي هو يوتيوب. ما كانش حلم في الاول، بديتو دخلتو غير باش كنقول زعما حتى انا نبارطاجي معكم دي شوز اي تو اي بحال تو تو برون ا طون بروبر جو بشويه بشويه كيولي كيعجبك شنو كدير، كتولي فريمون تو ات دو تورني دي فيديو، جي ات نهضر معاكم، جي ات تفاعلوا معايا، جي ات نحس بالحب ديالكم فريمون. دونك بور لو مون جو سوي ا فون في هاد يوتيوب و جو مو كونسونطر عليه. ياسمين قالت لي كوكو ما بالش تادور، انا جو فوز ادور توت دو توت فاصون. قالت لي ملي غادي تولي اون مامون كيفاش غادي تولي كتنظمي وقتك سورتو انت عندك بزاف ديال لي زامبيشمون. الوغ الصراحه انا دابا بوحدي بلا حتى شي حاجه، زعما بلا دراري بلا والو، بلا زعما ان تروك لي ترو برونون بحال هكذا، وما عنديش الوقت والله. حتى كنحس براسي ما عنديش الوقت، كنحس براسي فاتيغي، خاصني ندير مليون الف حاجه ما كندير حتى حاجه. لي زيفينمون كاع اللي كنتعرض ليهم ما كنمشيش ليهم. غتكونوا كتلاحظوا ملي غتكونوا كتفرجوا في لي زيفنت اللي ديال سورتو ديال كازا، لي زيفينمون اللي كيكونوا في كازا ما عمرك كتلقاني في شي واحد علاين، حيت ديما كيكون عندي شي امبيشمون ما كنقدرش نمشي، ولا كيكون عندي شي حاجه خارجه لي من الجنب ما يمكنليش نسمح فيها ونمشي. اذا جيماجين ميم با صراحه جو نسي با، je ne sais vraiment pas. اسماء كوكو ما بال ما كيستيون شنو هي الحاجه اللي كتخليك فرحانه؟ شنو كيخليني فرحان هو التفاعل ديالكم معايا، ملي كنلقى دي كومونتير بوزيتيف زوينين، دي كومونتير اللي كنحس براسي اني فتكم في شي حاجه، ودي كومونتير اللي كنحس صراحه براسي انكم كتبغيوني، هذا هو الشيء اللي كيطلع لي المورال فريمون فريمون فريمون. ولا ملي كنحط شي تصويره في انستغرام كنلقى بزاف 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 ديال لي لايك، دايوغ ما تنساوش تمشيو تدخلوا لي دي لايك في لي بوست ديالي في انستغرام، كنلقى بزاف ديال لي لايك كيعجبني الحال، كنقرا لي كومونتير ديالكم، كنجاوبكم كاملين في انستغرام على لي كومونتير اللي كتخليو ليا. اي الحاجه اللي ملي كنكون مثلا طالع لي الدم كنكون داون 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 وكنقول اطلع ليا المورال، سي الموسيقى. تكون شي موسيقى عجباني دغيا كتطلع ليا المورال، بحال دابا اي نوتي بويا نيغار Estamos claro ya. On dit Balvin جديد avec Nicky Jam, j'adore, et Kiss, et j'adore le tout nouveau l'artiste ou Carolina سميتو مافيوسا. فريمون هادو سي لي دو تيت بريفيري ديالي هاد الساعه. واخا بغيتوني ندير لكم بلاي ليست دايوغ ما بلاي ليست دو مومون طلبوها مني اون كومونتير. مريم ماغو قالت لي شحال كتخسري في المكياج في الشهر، واش عندك ان بودجي محدود ولا كل شهر ورزقو؟ لا يو جو تيم اوسي ما شيري. الوغ في المكياج سا ديبون دو كل شهر صراحه، الاحتياجات اللي عندي، لو مونك اللي عندي، شنو هما لي نوفوتي اللي باغا نتيستي ونوريكم في القناه ديالي. يعني فريمون كل شهر ورزقو، نقدر نخسر بزاف، نمشي ليا نوان نبقى كنكيل، ولا نمشي لشي ستور اخر ونبقى كنكيل، ولا نمشي عند اسماء اكسسوري شوب ونبقى كنطلب، ولا من اي ستور واحد اخر، parce que j'ai beaucoup de stores اللي كنكوموندي منهم. دونك فريمون سوا كنكون هكذا اي با كو في الماكياج حتى في الحوايج، سوا ما كيكون عاجبني والو اي ما كنشريش. مي سي تري رار الشهر اللي ما كنشري حتى حاجه، سي تري رار كل شهر كنشري شي حاجه، واخا غير باش نطلع راسي المورال. دايوغ شوبينغ كيطلع ليا المورال بزاف، شوبينغ جادور. وسيله بقالي غرو بيزو لوسيله بقالي الي طول طون بريزونت في الانستغرام ديالي، كنلقاها مكومونتيا في اي تصويره ديالي. دونك ميرسي بوكو وسيله. اي بي بيك ديديكاس لايا و عقلتش سي اون ابوني اللي طلبت مني واللي ديما كتكومونتي، هبه وايا. غروس ديديكاس ليكم، سو سون دو ابوني صغيورات عندهم 12 ans et qui regardent toutes mes vidéos واللي كيكومونتيو في كاع لي فوتو ديالي. دونك غروس ديديكاس.
Sinon, Wasila قالت لي شنو هي ta principale qualité et ton pire défaut. Ma principale qualité c'est que كنعطي في الوجه. Alors je ne sais pas واش زعما هذه بالنسبه للناس كاليتي او لا ديفو، مي ان توكا كنعطي لك في وجهك. يعني ما عمري غادي نجي من ظهرك وغادي تلقيني قلت فيك شي حاجه. انا نعطي لك في وجهك، عجبتيني غنقول لك في وجهك، ما عجبتينيش نقول لك في وجهك. يعني فاس كنجي فاس. ما عنديش معاك كتبان لك في الوجه ديالي بلا ما نحتاج نهضر. مون ديفو سي كو انا واخا هكذاك مفشه بزاف وكنبغي داكشي اللي قال لي دماغي هو اللي يكون سكي با طول طون ايفيدون، مي داكشي اللي قال لي دماغي كنظن انه هو اللي شو تيتو. راسي قاصح نقدر نقولوا سي ان ديفو. شيماء باحي قالت لي كوكو زنوبه ما كيسيون كيلي تا كولور بريفيري واش من سيزون كتعجبك. لا كولور بريفيري ديالي هي الكحل. كلشي كيقول لي مالك ديما كتلبسي الكحل، دونك سي لو نوار جادور. وقيلا باش يضعفني شويه. اي لا سيزون اللي كتعجبني هي الصيف، كنموت على الشمس. دونك الصيف فورسيمون الصيف، برينطون الصيف، حيت ما كيعجبنيش داك الصهد اللي كيكون كثير، ولكن كنحماق على الشمس. ملي كتغبر الشمس الموغال ديالي كيهبط في الخطره. انا في الطبخ واش طوب ولا فلوب؟ هاد الساعه الصراحه الطوب، واخا ما كنطيبش بزاف. اون فيت جو فوز اكسبليك، انا ما كنطيبش نهار كنوض نطيب كيجي داكشي بنين. نهار درت البايله صدقات، نهار درت اللازاني صدقات، نهار درت اي حاجه درتها كتصدق ليا الحمد لله ثانك جاد. اي حاجه كنديرها كتصدق ليا، ولكن ما كنطيبش بزاف. يعني ما بين الطوب والفلوب انا في الطبخ. انا بيي ما كرهش زينب، انا بيي ما كرهش نمشي ليها في اقرب وقت، ما كرهش نعاود نرجع للميريكان في اقرب وقت. مريم قالت لي علاش انت كتدخلي الخاطر بزاف؟ باسكو تو سامبلومون قلبك كبير يا مريم، داكشي اللي جيت كندخل الخاطر بزاف. الناس اللي غزالين في حالك واللي قلبهم كبير فورسيمون كندخل لهم الخاطر. اللي اختك عليا. وصال قالت لي علاش انت زوينه ومقبوله وغزاله بحال هكا حيت انت فنه. وصال ليليا قالت لي سلام ليليا، واش كتبغي تجوي من لي غاسين او لا شعري كنفضل ما نصبغوش من لا غاسين. واحد النهار صبغتو من لا غاسين ما حملتش لو ريزولطا، وليت باينه بحال زعره بزاف ولا ما عرفتش داكشي. المهم جي ديتيستي. اون بليس كنخسر شعري من لي غاسين. كنفضل حيت عندي الشعر ديالي تري فان، الزغبه رقيقه بزاف، كنفضل ما نصبغاش من لا غاسين باش ما نخرجش عليها. دونك انا ديما كنصبغ من هنا، من زعما كنفوت لا غاسين عاد كنبدا نصبغ. السؤال الثاني ديالك كان شنو كندير باش ما يتحرقليش بالصباغه؟ صراحه ما كندير والو، كندير لي سوان هكذا في الصالون، ولكن ماشي شي حاجه. مره كنمشي كندير شي سوان شعري باش كنعالجو. جوج، واش وصلتي لداكشي اللي باغا في حياتك ولا مازال ما وصلتش لداكشي اللي باغا في حياتي؟ ان شاء الله يسهل علينا جميع. ثالثا كيفاش حتى خدمتي في ايت راديو؟ والو، مشيت غير ندير تيست دو فوا. كنت غادا في زياره مع المدرسه ديالي، وقال لي جربي الصوت ديالك. جربت الصوت ديالي ديريكتور دي بروغرام ديال ديك الوقيته وصافي وخدمت الله يغد ليه. رابعا لا مارك دو ما فواتور اكطوالمون عندي اون اوبيل استرا فوالا اي جو تيم. ايا سولاتني طلبات مني فريمون باش نقرا سا كيسيون، دونك غادي نقراها. جو تادور زينب، جي 13 ans. ما كيسيون سي الا قالوا لك tu as le choix de choisir الجنسيه تاعتك اشنو تختاري. ما vu que كنحماق على امريكان جو ديري ميريكانيه، باسكو في ميريكان جي با بوزون نبقى ناخذ الفيزا توت لي 2 سكوند باش نسافر فين ما بغيت، بيسكو لو باسبور ديال الميريكان يمكن نسافر فيه فين ما بغيت سون فيزا. دونك باسبور ميريكاني بلان. باش ما نكذبش عليكم. ايمي اف ال اخر كيسيون غادي ناخذ هي ديال ايمي اف ال. قالت لي باش فادك يوتيوب؟ يوتيوب فادني باننا ولينا عائله مع بعضياتنا بحال هكا، وفادني في الديفلوبمون بيرسونيل ديالي. يوتيوب فادني حيت ولات عندي ثقه في راسي. ما كنقولش اني ثقه في راسي مليون في المية دابا، لا ما ثقاش في راسي ولكن بحال طلعت النسبه ديال الثقه في راسي الشيء اللي تري امبورطون. نقدر نقول لكم بلي الحب ديالكم والمسانده ديالكم والكومنت ديالكم والظرافات ديالكم ماشي كلشي. ما كنهضرش على لي هيترز، مي كنهضر فريمون على الناس اللي حتى لا نتقدوك كينتقدوك باش انت تزيد للقدام، ماشي كينتقدوك باش يحطموك. هاد الناس هادو عاونوني بزاف باش نبني ونزيد نبني ونوطد الشخصيه ديالي. يعني نتوما اللي عاونتوني باش زدت صحاحيت في الشخصيه ديالي. يعني بور ديفلوبي واحد الشخصيه كي بوكو بلو فورت. جو مي سون بوكو بلو فورت تو سامبلومون. كنحس براسي قويه اكثر بفضلكم. ما عمري غادي نشكركم اسي بور سا فريمون. شكرا لكم كاملين نتوما
عائلتي في اليوتيوب، شكرا لعائلتي في سناب شات، لا زي سناب فاميلي ديما حاضره باغتو، كنشكركم فريمون بزاف. العائله ديالي في الانستغرام حتى هي شكرا لكم بزاف للدعم ديالكم اليومي. فيسبوك ما نساوش فيسبوك حتى هو شكرا لكم نتوما. هاد لا كيسيون elle rejoint la question de la blogueuse que j'aime beaucoup Mira Dreams واللي قالت لي qu'est-ce qui a changé en toi depuis le début de ton aventure YouTube. moi شنو اللي تغير فيا من نهار بديت اليوتيوب؟ انا اللي تغيرت من الداخل، وليت اقوى كما قلت لكم، ولات عندي شخصيه قويه. يعني في الاول كنت نقدر نقرا كومونتير خايب يضرني، نمشي نبقى منطويه على راسي كاعيه. دابا وليت دونت صوغ كما كنقولوا، يعني الشخصيه ديالي ديفلوبات الحمد لله، وهذا الشيء بفضلكم وفضل المسانده ديالكم والدعم ديالكم، حيت بلا بكم راه ما كنتش غادي نكون هي انا ديال دابا. فوالا سيتي تو بور هاد لا فيديو. سمحوا ديجا راه فيها بزاف فريمون طولت. سمحوا لي ما قدرتش ندوز كاع لي كومونتير، كانوا تبارك الله بزاف ديال لي كومونتير، ما عرفتش شحال كان كومونتير تقريبا في التصويره، كان تقريبا واحد 200 سؤال في التصويره. بيان سور ما غاديش نقدر ندوزهم كاملين، مي الا بغيتو بارت 2 كما قلت لكم ديال هذا الفيديو نديرها لكم افيك بليزير. ان توكا فريمون حليت لكم قلبي في هذا الفيديو، كنتمنى تكونوا تعرفتوا عليا اكثر، باسكو جو بونس هذه اول مره غادي نبكي في شي فيديو ولا غادي نذكر داك السوجي اللي هضرت لكم فيه واللي اثر فيا بزاف ملي كنت صغيره. صافي بركه، غادي نحبسوا هنا، غادي ندير لكم بوسه كبيره. نتمنى تكونوا تعرفتوا عليا اكثر، نتمنى تخليوا لي الاصابع تاع ثامز اب الا عجبتكم هذا الفيديو، خليوا لي لي كومنت ديالكم حيت عزيز عليا نقراكم. ما تنساوش تضغطوا على هذا الجرس باش يوصلكم ديما الجديد ديالي، حيت بزاف منكم كيقولوا لي فين هبرتي الوغ كنت حطيت فيديو. كتكونوا غير ماكتيفين لي نوتيفيكاسيون دونك ما كيوصلكمش الاشعارات ديال الفيديوهات الجداد ديالي، يعني ضغطوا على هذا الجرس باش يوصلكم. اي اللي مازال ما مشتركاش واللي عاد دخلت القناه ديالي اولا عاد دخل القناه ديالي، مرحبا بك انتي ولا انت. ما تنساش دير اشتراك في القناه باش تدعموني ونوصلوا ان شاء الله هذه القناه ل 200,000 من هنا لشهر ديال ماي. هذا هو التشالنج ديالنا، كنبغيكم.